تكلمت في فيديو سابق عن الزي فولد 3 5G والزي فليب 3 5G. ذكرت أهم مزاياهم وأمور يمكن ما كنتوا تعرفوها عنهم، وفي هالفيديو حقارن بين هالأجهزة والجيل السابق، منها في حال أحد حب ياخذ جيل سابق لأحدهم. طبعا نحط بالاعتبار أنه هذه أجهزة جديدة، فطبيعي تجي بمعالج أكثر قوة وهو السناب دراجون 3800، فأكيد الأداء بيكون أفضل. مو معناها أن المعالج السابق سناب دراجون 865 معالج سيء، لا، لكن الجديد صار أفضل بكثير. وأيضا اختلاف عندنا تشكيلة الألوان مختلفة وأجمل. وإذا حابين تتعرفوا على ألوان الأجهزة والإكسسوارات تابعوني على انستغرام ريلز وتيك توك، وبتحصلون فيديوهات كثيرة على هالموضوع. وأيضا في فيديو سابق وضحت الفرق ما بين الألوان وتشكيلة الألوان اللي موجودة لهالأجهزة. وخلوني أبدأ مقارنتي بالزي فليب 3 5G، نقارنه بالجيل اللي قبله اللي هو الزي فليب 5G. هنا أوضح إنه ما في نسخة زي فليب 2. سامسونج مسوي طريقة تسميات جديدة، رجعوا وحدوا كل الأرقام وخلوا إنه الجيل الجديد اللي نزل هذا السنة هو الزي فليب 3، وأيضا صار اسمه الزي فولد 3. من ناحية الحجم الفليب والأبعاد فتقريبا نفس الشيء، لكن الزي فليب 3 الجديد يجي شوي أصغر، والوزن نفسه وخفيف بكل الأحوال، والتصميم بالنسبة لي أجمل. كلهم يجون بشاشة داخلية بحجم 6.7 إنش، دقة فول اتش دي، كاميرا داخلية 10 ميجا بكسل، وكاميرتين خلفية 12 ميجا بكسل. لكن شاشة النسخة الجديدة صارت تدعم تردد يصل ل 120 هرتز، واللي تعطي تجربة أجمل بكثير. وكمان الكاميرات صار أدائها أفضل بفضل تطور البرمجيات في الجهاز، والتصميم يختلف شوي. الحواف صارت من الألمنيوم ومو لماعة زي الجيل الماضي، صار في غطاء زجاجي فوق الكاميرات الخلفية والشاشة الخارجية. الألمنيوم المستخدم أكثر قوة وصلابة من الجيل السابق بمقدار 80%. مو معناها أن الجهاز ياخذ ضربات وشيل وحط، يظل جهاز رقيق ممتاز جميل وبصراحة فخم. كمان الجهاز يجي بمعيار IPX8 اللي يخلي الجهاز يقاوم الماء حتى 3 متر، وما يقاوم الغبار. نتكلم على الماء طبعا أفضل من الجيل الماضي اللي ما كان أصلا فيه مقاومة ماء، وكان فيه مخاوف من استخدامه. يعني استخدمت الجيل الماضي لفترة ولقيت أنه رايق وكل شيء، بس في خوف دائما من موضوع الموية. أرجع للكاميرات الخارجية والشاشة الخارجية، صار عليهم إطار زجاجي من الجوريلا جلاس يحمي الكاميرتين، وأيضا الشاشة الجديدة الأكبر اللي انتقلت من 1.1 إلى 1.9 إنش. الشاشة القديمة من خلالها كان في شوية نصوص توضح لكم بعض التنبيهات، لكن الجديدة صارت تعرض أمور كثيرة بشكل أوضح، وتعرض لكم إعدادات، وكمان تقدروا تشوفوا نفسكم فيها لما تصوروا سيلفيات أو تستخدموها كشاشة ثانية للتصوير. والفرق الأخير طبعا هو السعر. الجيل الجديد أرخص من الجيل الماضي بفرق واضح، فالجيل الجديد نزل ب 3999 ريال، والجيل الماضي ب 4999 ريال. شفتوا فرق العملات أمامكم. وطبعا هنا ناخذ بعين الاعتبار أن السعة التخزينية الابتدائية للنسخ الجديدة هي 128 جيجا بايت. ولما أروح للزي فولد 3 5G حقارنه بالجيل الثاني فقط، ويعني الأول شوف يعني اللي شفناه مع بعض أوكي هذا هو يعني مرة فرق كبير، فلا خليني أقارنه مع الثاني. لما تمسكوا الجهازين في يدكم بتحسوا تقريبا نفس الشيء. صحيح النسخة الجديدة أنحف وأصغر، لكن بفرق يكاد لا يذكر. من ناحية الوزن فالنسخة الجديدة أخف بفرق ملحوظ، وهنا فرق ملحوظ كويس. والحواف صارت أقل حدة من نسخة الجيل الماضي. الشاشة الخارجية ما تغيرت أبعادها ولا حتى الكاميرا اللي بأسلوب الثقب، لكن التحسن صار أن الشاشة الخارجية صارت بتردد 120 هرتز. في حال أن الجهاز مغلق وشفتوا خلف الجهاز بيكون واضح معاكم تصميم قاعدة الكاميرا الخلفية اللي تغير لفلسفة التصميم الجديد، لكن أداء الكاميرا تقريبا ما تغير إلا شيء بسيط بسبب تطور البرمجيات. وعلى الرغم من أنه أدائهم الجيد إلا أنهم أكيد شوي بعيدين عن كاميرات الألترا اللي تكون فيها قوة مرة عالية. بس طبعا هذا الجهاز مو مخصص للتصوير الاحترافي من الأساس، هو للأعمال. وإذا فتحنا الجهاز بيجيكم شاشة 6.7 إنش بنفس أبعاد الجيل الماضي، وهنا كمان صار في دعم لتردد 120 هرتز في هالنسخة. وبرضه فرق آخر واضح وهو الكاميرا الداخلية اللي كانت تجي بأسلوب الثقب ودقة 10 ميجا بكسل، الحين صارت مخفية تحت الشاشة وبدقة 4 ميجا بكسل. سامسونج اعتمدت تقنية تخلي البكسلات تتلون وتغطي سطح الكاميرا، فما تظهر لكم الكاميرا بشكل واضح طول الوقت. فأحيانا بتظهر معاكم، ولكن على حسب المحتوى اللي انتم شغلينه بتلاحظوا انه احيانا هالثقب انتم مو قاعدين حتى تفكروا فيه. النسخة الجديدة صارت تدعم مقاومة الماء ايضا زي الفليب 3، وبرضه بدون مقاومة الغبار. كمان تم استخدام الألمنيوم الخارجي الأكثر صلابة من الجيل السابق، بحيث انه الجهاز صار يتحمل الضربات لو انه طاح منكم. الإضافة الأبرز هي دعم الفولد الجديد للقلم، والقلم طلع بنوعين،
الأول خاص بالفولد والثاني برو عشان تستخدموه مع كل أجهزة سامسونج الداعمة للقلم. طبعا بس الأقلام لازم تشتروهم. ولو جيت لأهم نقطة مع الفولد الجديد واللي قاعد يخلي هالجهاز قريب مرة للمستخدمين، إنه السعر فرق بشكل كبير، حوالي 1200 ريال فرق ما بين الجيل الماضي وهالجيل. جيل جديد أقوى وأرخص بحوالي 300 دولار. الجيل الجديد حق الزي فولد 3 صار ب 6799 ريال، وأكيد دعم ال 5G موجود. الجيل السابق كان يبدأ ب 7999 ريال. فهنا نعرف أنه بالفعل الأجهزة تطورت والمراجعة التفصيلية قربت جدا، وهذا اللي بتشوفوها مني في الفيديو الجاي عن الفولد والفليب. فأكيد خليكم مشتركين، فعلين التنبيهات، ونهاية الفيديو كل فيديو سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن الله.